فانت قلت انه انت نايج خالتك ونايج بنت خالتك، مو؟ لا، مو خالتي، مرت خالي وبنت خالي. انت نايج مرت خالك ونايج بنت خالك. بنت خالي، نعم. okay، سولف لنا شلون نجت بنت خالتك او مرت خالتك وشلون تنايجت وياهن وشنو التفاصيل؟ سولف، سمعك. اول شيء اخذت حساب بنت خالي. ايه احكي. فقمت اسولف وياه يومين بالالغاز. الغاز زي فشار. تعرف بعد. كمل ايه. فصارت اسبوع اجتني وين؟ اجتني بيت جدي. هاي من هي جدتي؟ هي مرت خالي وبنت خالي. مرت خالك وبنت خالك. اجني وين؟ إيه. ببيت جدي. اجني ببيت جدك. حلو، كمل. فهناك قامت تباوع ونظرات وهاي، تخيلت يعني هي عمرها 17، قامت تباوع ونظرات ومدري شنو، وانا حاولت وياها قبل قلت لازم انيتش هناك. انت حاكي ويا بنت خالتك قبل انه تريد تنيشها؟ ايه حاكي وياها. شو وقت حكيت وياها؟ شو وقت حكيت وياها؟ هو قبل يوم انا قلت لك حكيت وياها وصارت 5 ايام اجتي. زين انت ليش حكيت وياها بهاي الفترة؟ ليش ما حكيت وياها من زمان انه انت بينت لها انه انت ردت تنيشها؟ ها؟ ليش حكيت وياها قبل يومين؟ ليش ما حكيت وياها من زمان؟ شنو السبب اللي خلاك تحكي وياها قبل يومين وبعدين تجي تصير هاي الصدفة تجي ببيت جدك انت تفاتحها بالموضوع وتنيشها؟ مو كانت مرتبطة قل له هاي ما ترد كانت. هذه اللي كانت مرتبطة من النياش مال بنت خالتك؟ ها؟ النياش مال بنت خالتك منو هذا؟ بنت خالتي. ايه النياش مالتها، هي تقول لك مرتبطة؟ ايه. ايه النياش مالتها اللي مرتبطة به منو؟ ما اعرف، هي يمهم النياش مالتها. النياش مالتها يم بالمنطقة، ايش قد عمرها النياش مالتها؟ والله هي عمرها 17 يمكن هو عشرينات هيك. عشرينات، وين ينيش بنت خالتك هذا؟ ها؟ وين ينيش بيها؟ بالمدينة. ينيش بيها بالمدينة، وانت تعرف هذا الشيء؟ ايه اعرف. ليش ما تحركت؟ ليش ظليت ساكت؟ شنو السبب؟ تخاف؟ ايه. منين تخاف؟ كنت متردد يعني. كنت متردد انه خاف تقول لخالك وخالك خاف يروح يبصلك ويقول لك انت شنو تحكي هيك على بنتي، مو؟ ايه. بس انت فاقس بالموضوع، تدري بيها بنت خالتك تنيش بدها نياش ايش بيها، صح؟ ايه صح. انت شفت لو بس يشوف قصد شفتها يعني تطلع لقفتها هذا؟ والله هي من يروح خالي يروح. هي لا عند اخو بس هذا عند اخوان بس ما عند اخو. عند اخوان؟ من يروح تطلع هي وامها تقودتها. امها قوادة تشتغل على بيتها. ايه. تشتغل الامايه قوادة، الامايه هم مرت خالك هم تنيش؟ ينيش بيها ابو المحل، ابو الخبز، ابو اللحم، من ينيش بيها؟ ثواني. okay. شباب كبسونا على البث. واتمنى من عندكم كلكم تجون على يوتيوب، اسم قناتي على يوتيوب مخلد العراقي، تكتب تطلع لك هناك الكثير من القصص تقدرون تشاهدوها، وكذلك تقدرون تضغطون على ال bio يحولكم على اليوتيوب مباشرة. هسه انا فاتح بث على اليوتيوب وعلى التيك توك بث مزدوج. ايه اللي نيش بخالتك منو هذا؟ بمرت خالك؟ ما ادري والله صراحة عليها، مرت خالي. ما لاقف عليها شيء. ايه. شلون عرفت قواد العد؟ ها؟ شلون عرفت قواد تقود على بيتها؟ تقود بيتها. تقود بيتها، بس هذا اللي فهمته انت. ايه. بس احنا نريد اثباتك يعني حتى نقنع المشاهدين انه هي مو بس تقود على بيتها، اثبت لي قل لي شلون تقود على بيتها، يعني شنو الدليل مالتك انه انت شفتها مثلا مرت خالتك، مرت خالك تطلع ويا بيت خالتك وتروح، وهذا يجيهم يسلم على مرت خالك وياخذ بيتها ويروح، ايش شفت انت؟ ايه هي شفت. هي شفت. تطلعها هي تطلعها ويجي صديقها يروح ياخذها. والبلاعة العيار وين تروح؟ مرت خالك؟ هي تظل بالبيت تخابر. تخابر. وخالك شو يشتغل هذا المسكين؟ يشتغل هذا نسيت، مركز حلاقه. حلاقه. ايش قد عمره خالك؟ عمره بالثلاثينات. ومرته البلاعة العراق ايش قد عمرها؟ ما اعرف والله، يمكن مرته تصير هيجي سواء 30 32، بس هو كبير مبين عليه. okay كمل. مرت خالي. مرت خالك 30 عمرها همين؟ ايه. كمل. هو يمكن 37 36 ما اعرف. okay كمل حتى نسترسل وياك ونفتهم من القصة كاملة، سولف. زين انت من شفتهم، من شفت هذا النيش ليش ما صورت؟ طلعت تليفونك اصور عندي دليل حتى من اروح لخالي انصح خالي خطيه هذا مسكين، مرته جاي تنيج وبنته جاي تنيج، افتح تليفوني واصور واراوي خالي، احكي ويا خالي اقول له خالي انا جايب لك دليل وهذا التليفون واكشوف، لا تبسطني. مو انا قلت خاف نيجت يوم اقول له انا مو تخاف مني. ها يعني انت ما ردت مصلحة خالك، فضلت مصلحتك، ردت تنيش بنت خالتك. ايه. يعني انت قلت خالك استخيته ما لي شغله، انا اريد انيش بنته، اريد الزم عليها لزمه ونيش، اذا في سبيل اذا انا رحت لخالي وكشفت ان ذني مرته تنيش وبنته تنيش راح ينفكس الفيلم وانا ما رحت انيش، مو؟ ايه. هيك كانت اللعبة مالتك، يعني تم شلت لي نيشه وانا ما تخلينيش على الواز، كسخت خالي. مو؟ كسخت خالي، اي بالضبط. كسخت خالك، كمل. ايه. وين وصلنا هسه؟ بيت جدو مو؟ ايه وصلنا انه هي تطلعهم وتطلعها وما اعرف شنو هذا، كمل. تطلعها بين يومين هيك، انا راقبهم من بعيد، انا كل يومين ادري تطلعها هاي بلعت العيال مرت خالي. تطلعها ساعة بيش تطلعها الوقت يعني؟ خالك ساعة بيش يروح للشغل مالته خطيه هذا؟ خالي والله يظل هناك بين يوم يوم يجي، لان هو مركز حلاقه وخير من الله هناك. ويبات بيه وهذا مو؟ خطيه المسكين؟ يبات يم اخوه، لان اخوه قريب على المركز. انت شو تتوقع انه خالك غبي لو مو غبي؟ والله هو خاله هم عنده سوالف يعني اصحابه ما ادري شنو. ها يعني هم خالك ما تفيطي حكي بيناتنا نحكيها صراحة. ايه فيطي. فيطي بقحاب والله والمرايه ومرته تنيش وبنته تنيش بعد هذا الفيلم. كمل إيه. بس كان ما يسوون حاب بس والله يصيرون يعني يفتح عينه على مرته. بس يجوز هذا غضب من الله ما ادري اللي يدور حاب يخلي مرته تنيش. المهم كمل التفاصيل نفتهم. عالة كلها كمل. عالة فيطي. ها؟ كمل. فكل يوم اطلعها الساعة 9 بين يومين، وهذا صاحبها اللي عمره 20. ايه. كل يومين يجي. كل يومين يجي بنت خالتك، هذا بنت خالتك كل يومين يجي. ايه. ايش مدري قلت تبينيش؟ يجوز مثلا يطلعون ايدي بايد، يجوز ياكلون. وين شنو؟ غير انا عندي دراجة وهو سيارة، غير لحقتهم راحوا خذها للشقه. يعني انت عندك دراجة، هذا صاحبها اخذ بنت خالتك؟ اخذ بنت خالتي للشقه، بنت خالي للشقه. ايه. ومرت خالي طبيت لها بوعت لها بالزرب، فاتحة كاميرا وديوسها طالعه. لا قول والقران. والقران يا هذا. وحده تقود على الثاني. وذيك راحت ويا صاحبها، بنت خالتك راحت ويا صاحبها. وذيك تروح ويا صاحبها. بالسيارة؟ ايه. بالسيارة. ولحقتهم طبوا الشقة. وانت وين كنت؟ ها؟ انا لحقتها. وين كنت انت؟ انت وين كنت؟ ينيش بيها وانت قاعد؟ اطب لهم انيشهم للشقه. شلون تقعد هيك؟ اطب انيشهم كلهم انيشهم. قول لا. قول لا، احشي. وين كنت انت؟ شنو لا؟ انت وين كنت؟ ليش ما طبت نيشهم؟ جاي نيش بنت خالتك وانت قاعد تلحقها بالدراجه؟ اطب نيشهم اثنيناتهم، انيش اخته، انيشه قدام بنت خالتي واشكسها وارجعها للبيت. شلون ايش تعوفهم؟ وانا صغير انا خفت، خاف شايل له شيش يا خفت. شنو؟ خفت شنو هاي؟ هاي شنو هاي السالفة مال خفت؟ جاي نيش بنت خالتك تخاف؟ عمري 7 سنوات انا لازم مدرس نايش اختاني. كمل احكي كمل. احكي ليش فيها وانت قاعد تصور لي وخايف لي. يصور بالدراجه يعلق ويلي وذاك جاي حاطب بنت خالتك يدق بيها من ورا، مو؟ وانت تعلق ويل بالدراجه. من ورا ومن قدام. مزروفه هاي. منو فاتح البلاعة العراي؟ هي هو نفسيته. ومرت خالك باوعت لها من الزرف، مطلعه صدرها وجاي تتفرك لها ويا واحد. مرت خالي مو انا دزيتها، ابن خالتي، قلت له روح شوف هاي. ليش ما رحت انت شفت؟ شنو السبب؟ خاف يشوفوك؟ ها؟ ليش ما رحت انت شفت؟ انا حبيبي بس فهمني، انا جيت بالشقه لحقتهم ودزيتها، قلت له ظل راقبها، شوفها شو تسوي من تروح بنتها تقود عليها. فقال لي هيك وش السالفة؟ زين الامايه ليش تطلع ويا بنتها وتسلمها للولد؟ خوب هي تطلع وحدها وتروح تصعد بالسيارة، ليش تطلع وياها؟ شنو السبب؟ عندها اثنين بنات صغار. لا اوقف، انت مرت خالك ليش تطلع بنتها تسلمها للنياج مالتها، ياخذها بالسيارة وتروح وبعدين ترجع للبيت، صح؟ صح. ليش يسوي هيك؟ خوب هي بنتها تطلع وحدها وتروح ذاك ياخذها بالسيارة، ليش بعد تطلع وياها؟ شنو احكي لي شنو السبب تطلع وياها؟ هاي اريد اعرف. والله ما اعرف، انا اقول لك بس انا اعرف السبب انه عندها جاهله هي بالبيت، فلذلك ما تطلع. كمل. الو. كمل اسمعك. ايه عندها جاهله فلذلك ما تطلع للبيت، تخابر. ايه. بس ما شايفها طاب لها واحد مرت خالي. يجوز انت ما شايفها، يجوز بالليل انت تقول زوجها يبات، يجوز بالليل يطب وانت نايم، انت الساعة ليش تنام انت؟ تسمعني؟ تسمعني؟ تسمعني مو؟ الساعة ليش تنام يوميا انت؟ اني؟ ايه؟ والله برنامج مالتي خربط، ما انام. لحد الان ما نايم اني. okay كمل. ايه. okay. ها؟ كمل. لذلك ما تطلع. okay سولف لنا انت شلون يعني من شفت هاي الوقائع كليتها، شفت انه مرت خالك مطلعه صدرها وجاي تفريك، وبنت خالتك جاي ياخذها واحد بالسيارة ينيش بيها. ايش سويت انت؟ ايش سويت وراها؟ سولف لنا ايش سويت انت؟ وراها انفصلوا. من انفصل؟ مرت بنت خالي قامت ما تطلع ويا هذا الولد. قامت ما تطلع ويا هذا الولد، مو؟ ايه. فانا سويت؟ اوقف بس دقائق. شباب انتم اللي جاي تشوفوني بالبث حاليا، كل اللي اتمناه من عندكم تروحون على اليوتيوب تكتبون مخلد العراقي، تشاهدون القصة من هناك، لان انا حاليا فاتح بث على التيك توك وفاتح بث على اليوتيوب حاليا. هاي الصفحة مالتي على اليوتيوب اسمها مخلد العراقي، فتكتب مخلد العراقي حتى الشاهد يعني وتسمع الصوت مال الولد واضح، فاكتب مخلد العراقي بالمحرك مال البحث تطلع لك القناة وتشوف، او يعني تدخل من ال bio. فتحياتنا لكم، راح اسد البث من تيك توك لان قام شوية يعلق يمي. تعالوا على اليوتيوب حتى نكمل القصة ويا الولد. تحياتنا لكم. اي تسمعني؟ okay كمل. احكي كمل. من انفصلت برا اسبوع انا قبل راسلتها. انت شلون عرفت انفصلت؟ انفصلت انا عرفتها قامت، لا كانت هي كل يوم تنشر ال story وهاي، اخترقت حسابها حاضرته وسويت له block وقامت ما تطلع وياه. وتنشر ستوريات حزينة وهاي مو؟ ايه. فانت عرفتها انهم متعاوفوا وياه، بس ما متاكد 100% متعاوفوا وياه، فانت جربت تراسلها. جربت اراسلها، قلت لها هلا شلونك؟ شنو انفصلتوا انتوا حبيبك؟ قالت لي ايه. خالد ظلت يوم على حكي طبيعي، ثاني يوم حكيت بالالغاز، ثالث يوم نزعتها. يعني شلون يعني حكيت لها ايش حكيت لها؟ يعني قلت لها شباب اللي انتم باليوتيوب اللي ما مسوي like خلي لنا like، لان شوية البث قام يلقلق عندي. اللي ما مسوي like خلي يسوي like حتى نكمل القصة ويا الولد يا ربع. كمل. ثاني يوم ثالث يوم نزعتها، فتحت وياها كاميرا. انت لا اوقف لي، انت من راسلتها للبنيه.